يحارب بالشر، هذا عم يحارب العالم. الله يذل العالم، الله يذل كل الاسلام. لك الاسلام اللي تخاذلوا ويتامروا علينا الله يذلهم. هذا كان يحارب بالشر. هذا هي العجوز، افرجيك؟ لا لا لا، افرجيك العجوز؟ ماشي يا ليش؟ شو بدي افرجيكم؟ الله يتقبلها، الله يتقبلها. لك شو بدي افرجيكم يا عالم؟ شو بدي افرجيكم؟ حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. احسن شيء. اتكل على حجي يا شباب، فجوعكم الله، حد يجيب لي الشيخ محمد احمد حمادي من خان شيخون. يا شباب يجي ياخذني لعنده. فجوعكم الله، محمد حمادي من خان شيخون.